مين في؟ مين انت؟ مين انت؟ الحمد لله سلامتك عمي. الحمد لله سلامتك. الله يسلمك. ما بعرف. الله اكبر. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. يا حجي دخيلكم. يلا طلعوا يا شباب، الحين صف الجامع. يا شيخ الله يا شيخ بس ما بسمع عنك قبل الفجر، صار لي 5 ايام هون. العالم اسرى كانوا هون، وينن؟ ما شفت حدا، ما حد جابوني من 4 ايام 5 ايام، 2 ما بعرفهم. يلا يلا يا شباب، يلا يا شباب، اخلنا من الجامعة يا شباب. يلا بسم الله، يلا يا شباب، تقدر تقوم شيخ، تقدر تقوم. قوم يلا، يلا بسم الله. يا رب يا الله. قوم يا شيخ. الله اكبر. مال محمد. تقدر تقوم؟ انت نحن احرار. قوم قوم. وين بدي اروح؟ وين بدك تروح؟ وين بدك تروح؟ يلا شيخي. تروح على المدرسة. على المدرسة، عالم فيها عالم. وين بيتك شيخي؟ ايه خالصة خالصة، ما ضل الخنازير شيخي. لك خير بنفعكم شي سيارة توصلوني؟ ايه في سيارات، في سيارات، يلا بسم الله. مكسور؟ طيب اذا مكسور طيب عمي نرجع لك بعدين، معلش بس خلينا نمشط البضاعة، نرجع لك بعدين. ما ضل حدا، ما ضل حدا، هلا هربوا مثل الكلاب. رجع لك، الله يخليك. ابوس ايديكم، ابوس ايديكم. ايش بدك؟ ايش بدك؟ ما بدي شيء. ناخذك معانا؟ لا بس هون امين. امان امان، بيت الله سبحانه وتعالى. ان شاء الله ان شاء الله. يا شباب يلا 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 يا شباب، لا تتأخروا. ثواني شوي يا ابو.